السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم جبت لكم ديكور جديد، هو الموديل الجديد تاع هذا ال style اللي رانا خدمناه في ال showroom تاعنا. à chaque fois نخدموا حاجة باش نكونوا عند حسن الظن تاع كما يقول لك المشاهد المتابع الوفي اللي عندنا في قناة اليوتيوب ولا في الفيسبوك معنا. خدمناها كاع بال placo-plâtre. كاش واحد يدي ديكور من عندنا، يدي des idées من عندنا. ها هو الديكور هذا يحفظهم خوتنا الله يبارك اللي خدمونا هذا الديكور. ديكور هذا جديد spécial salon، هذا خدمناه spécial salon، حبينا ندخلوها لكم اليوم من عندنا في la page عندكم باش نتوما تكونوا متابعين اوفياء تاعنا. نروح نوريكم واحد الموديل جديد اللي جبناه تاع les tables gigogne. Table gigogne 3 pièces les clients يحوسوا عليهم. عندنا table gigogne modèle هذا في le hêtre، كاع le hêtre، كاين اللي بالزجاج وكاين اللي بلا زجاج. هذه table gigogne 3 pièces soit 11 100000 وفيها مساعدة. احنا في هذا الثقة toujours مساعدة كاين. وعندنا table gigogne في ال rond 3 pièces toujours ما فيهاش الزجاج، حاجة في الشباب toujours كيما عودناكم. هذه soit 2 ملايين وفيها مساعدة. وعندنا table gigogne هذه إكراك، عندنا même la table تاعها وعندنا même la table الصغيرة تاعها، كاينه في ال géant في الكبيرة وكاينه في الصغيرة. 3 pièces toujours هذه soit 22. وعندنا table gigogne في ال rond، كاين deux modèles في ال rond بالزجاج، كاينه في الكبيرة وكاينه في الصغيرة. الصغيرة دارت 22 والكبيرة تاعها دوك نوريها لكم. هذه 3 pièces toujours. عندنا هذه style هذه تاع l'importation soit 22 ثاني كامل بالزجاج، حاجة شابه. هاي ليك وهاي ليك في ال grand، هذه في ال grand rond، هذه هي ال rond الكبيرة soit 24 وفيها مساعدة، فيها مساعدة. وعندنا هذه في 3 pièces، عندنا هذه في 3 pièces toujours ثاني. هذه في الفيرزاتشي، تلقى واحدة في les canapés ديالها، تلقاو les tables ديالها toujours حاجة في le hêtre massif. حنا هذا الفيديو درناه spécial الحاجة تاع عنابه اللي وعدناها نكونوا عند حسن ظنها، وان شاء الله نكونوا في حسن ظنها. حاجة تاع عنابه مازال نزيدو نورو لك les lits، حوست على les lits وعلى les tables gigognes. هذا spécial vidéo درتو لك ليك انت المشاهدة الكريمة وانتم المتابعين اوفياء، toujours demandez وحنا نكونوا عند حسن ظنكم، واتصلوا بينا و abonnez معنا. السلام عليكم.